الرقم المطلوب مغلق أو خارج نطاق التغطية. يرجى ترك رسالة صوتية بعد الصافرة. غلطة بسيطة بتكلف البني آدم كتير زياد بيك. أنا كرمال سعادتكم ولحتى يجينا شقفة حفيد على البيت رحت وعملت شغلات كتير بشعة، كل اللي صار بسببي. وانت يا زياد بيك بس كرمال ما يتوسخ اسم العيلة زيفت موت صهرك بإيدك، وكمان ما سألت لا على مريم ولا على كرم حتى. لا لا أرجوك لا تقوم، أنا ما قلت هالحكي كرمال لومك أو عاتبك، هذا اللي لازم تعمله وانت عملته. كلياتنا عايشين بهالحياة بأخطائنا وحسناتنا كمان. أحياناً بيرتاح قلبنا إذا فشينا خلقنا وعصبنا على حدا، وللأسف مننسى كل الذنوب اللي عملناها. تعرف شو المهم بالموضوع زياد بيك؟ حتى لو أنت بيوم غلطت بحق حدا، أنا على طول كنت رح وقف جنبك، امسك بإيدك واتطلع بعيونك كمان وخفف عنك همومك. أنا كل عمري كنت هيك زياد بيك. تتذكر من سنين لما فتت على هذا البيت حامل بحضنك الصغير، مع إنه الولد ما دخلوا باللي صار بوقتها، أنا كمان حملت عنك همك وخبيت هالسر وربيت هالولد مثل ابني وأكتر بالمحبة، وصلته لهالعمر. الحياة ماشية مثل البرق زياد بيك، ما بتشوف غير حواليك بدال العيد والفرحة غرقان بالنار وما بتقدر تعمل شي. بس كون متأكد انت لوين ما كنت تكون، وقد ما فيني عمر أنا دائماً رح وقف وكون جنبك. أبداً ما رح دير ظهري لإلك، ما بتركك